السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي أحبائي، واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعافية. اليوم إن شاء الله راح ندير لكم فداوش، كما نقولوا، فداوش، شوربة فداوش، نديروها على طريقة تاع أم ياسر، طريقة تاع شغل، كيما نطيبوا الرشتة، مرقة بيضاء الله الله بالدجاج. نتمنى ان شاء الله تتبعوني وتوفقوا فيها يا ربي العزيز. نبداو على بركة الله. نديروا الدجاج اللي حبيتو. عندنا بصله كبيرة هاي ليك مسكرفجه، نديروا معاها الحميصه تاني. عندنا الحميصه كي تكون خضرة ديروها مع الاول، كي تكون طايبه ديروها في النص الطياب. نديروا عود تاع قرفه، يعني تاع الحطب، ما ديروش الغبرة. نديروا معاها مغرفه تاع كركم، مغرفه صغيرة تاع كركم. نديروا معاها مغرفه تاع الفلفل كحل، فلفل اسود. نديروا معاها الملح voilà، ونديروا الزيت. نديروا زوج ولا ثلاث مغرفات تاع الزيت parce que الدجاج فيه la peau ديالو يطلق شوية ليدام. نتمنى يا ربي ان شاء الله تبعوني مليح مليح على الطريقة هذه. صدقوني جات ما شاء الله، انا جربتها وكي شفتها جات بنينه وجاتني، الله يبارك، قلت نشارككم فيها ونعلمها لكم ان شاء الله على يدي باذن الله. صدقوني خرجت روعه واكله ما شاء الله، يعني تندار بالجمعة، تخالفي خطره الرشته، خطره طعام، خطره هكذا فداوش. تجي ما شاء الله. bon دوكاتيك، حطيتها انا تجمرت هذيك الدجاج والدوزين هذاك à petit feu، حطيته يتجمر. كي يتجمر مليح مليح نمرقو، ندير له واحد الريتله ونص تاع الماء ولا زوج ريتلات، parce que باش تفوروا عليها هاد الفداوش. درت لها زوج ريتلات تاع الماء، خليتها طيب غير ترفد الغليه. نفور انا هاد الفداوش voilà. درت انا paquet، ديري له ادهنوه بالزيت، دهنوه مليح مليح بالزيت، دخلوا له داك الزيت كاع في بعضه للداخل باش ما يلصق لكمش وباش ما تتعجن لكمش. نتمنى يا ربي ان شاء الله ديروها هديه وتعاودوا ترجعوا لي باللي درتوها. صدقوني انا كي درتها جربتها يعني اول مرة في داري، جات ما شاء الله، قلت انا يا والله غنشارككم فيها. alors درتها ان شاء الله، درتها ليك voilà. شوفوا كيفاش درت لها الزيت. دوكا نحطها تفور. بعد ما فارت هي تفور تمتم. بعد ما فارت شوفوا اني حطيتها فوق الوين، درت الملح، نديروا الملح، ديروا الملح، ومن بعد فرغوا لها واحد الريتله ونص ولا ريتله تاع الماء ولا ريتله ونص، فرغوه لها من الفوق كامل حتى تقطر من التحت. شوفوا اني درت الملح ونزيد لها الماء voilà. شوفوا الملح اني درته غير من الفوق، ديروا لها الماء، فرغوه لها كامل من الفوق، شوفوا باش تشرب لكم، وخلوها حتى تستقطر مليح مليح. كي تقطر من تحتها ومن بعد قلبوها في الجفنه، حلوها مليح في الجفنه voilà. شوفوا كيفاش حلوها مليح في الجفنه، وحلوها بصبعتيكم، حلوها bien بصبعتيكم باش ما تتعجنش. شاكو تشوفوا voilà voilà. شوفوا كيفاش تبعوني خطوة بخطوة باذن الله ان شاء الله تجيكم، صدقوني يعني جربوها و تستفادوا منها، يعني ما شاء الله. على الاقل نبدلوا طريقه تاع الطياب تاع الشوربة هذه voilà. شوفوا انا عندي دهنتها وخليتها 5 دقائق باش تشرب هذاك الماء، le temps هذاك، تستقطر مليح مليح. انا كنت وجدت القرعة، راني وريتها لكم، وجدتها القرعة، نقيتها وقطعتها على 4 وحطيتها بجيه ما بيد كي تقعد فورة الاخرانية باش نرمو القرعة هذيك باش تقعد شاده روحها. شوفوا انا خليتها الفداوش هذيك قلت لكم خليتها شوية تشرب، حلوها بين صبعتكم وخلوها تشرب، غير تشوفوها شربت زيدوا شمخوها بشوية تاع الماء voilà. شوفوا هاي ليك انا شربتها مليح مليح ودهنتها بالزيت. شوفوا حلوها هكا تمتم، تشوفوها نشفت، تنشف تولي على حبه، هاي ليك تولي على حبه، هاي ليك. ونعاود نديرو لها التفويره الثانية ونزيدو الثالثة. وإلا شفتوها ماشي مشربه مليح زيدوا لها الرابعه. الا شفتوها يعني ذوقوها تصيبوها طابت خلاص c'est bon. خاطش كل فداوش كيفاش دايره، كل كاين الخشينه، كاين الرقيقه، كاين اللي تشرب، كاين اللي ما تشربش، فهمتوني. انايا هديه درت لها 3 خطرات، الرابعه باش شربت. نتوما شوفوا voilà، شوفوا قلت لكم راني رفدتها مليح مليح، دهنتها، درت هذوك هذيك هذه الفوره الثانيه. صدقوني يعني تجي ما شاء الله. هاي لك دوك وهي راهي تزكى، هاي تزيد، ما تقعدش هكذا على حالها. كل ما تشربوها تفويره، كل ما تفوروها وتشربوها تزيد تواسي. voilà هاي لك الفوره الثانيه. شوفوا كيفاش ديروها direct في القصعه هذه، ما تشربوهاش من الفوق. حلوها دوك في القصعه ورشوها bien بالماء. هاي اللي كاي سخونه، شوفوا كيفاش راكو تبان لكم. شوفوا الله يبارك تبان صفرة الله الله وشاده روحها. وانتوما هنايا شربوها بشويه، شربوها وهي ويدخل فيها هذاك الماء تمتم تشرب. غير تشوفوها شربت زيدوا عاودوا رشوا، غير تشوفوها شربت زيدوا عاودوا رشوا حتى تبرد و même temps تشرب وتتفرزع هكذا، تتحلكم كاع بين يديكم، تحسوها بلي تحلت ما تلاصقش. شوفوا الله يبارك. صدقوني انايا قلت لكم حبيت نشارككم فيها، يعني جات روعه روعه روعه. voilà شفتوا كيفاش هي تتحل. voilà تحلوها، سمقوها مليح مليح. هاي اللي كان راني نشمخ فيها parce que سخونه، راني نشرب فيها بشويه حتى يدخل لها كاع هذاك الماء لداخل. voilà راني نعاود لكم ونعاود باش تفهموني مليح مليح، parce que هذه طريقه جديده انا نديرها، يعني من بكري نديرها، بصح شغل قلت معليش حتى يتعودوا عليا شويه ومن بعد نديرها لهم. voilà تفكرت قلت نديرها لهم، علاش لا لا. كاين اللي يديروها تجي حلوه، يعني نص طياب تجي حلاوه شغل مسفوف شغل. انا لا لا درتها لكم طريقه خاصه شغل كيما الرشته. voilà كيما طيبوا الرشته، كيما تدوزنوا الرشته تدوزن هديه. روحوا معاها غير بالعقل، صدقوني صدقوني ما شاء الله تجيكم وما تندموش عليها، وتجي خفيفه وبنينه. نتمنى برك تتبعوني يعني خطوه بخطوه. سمحوا لي راني نهضر بالعاني، راني نهضر ونعاود باش تدخلكم في ريسانكم، باش المبتدئات هادو لازم تعاودي لهم الحاجه مليح مليح، parce que ما يعرفوش الله غالب، ما كاش اللي زاد معلم. نتعلموا بشويه هكذا باش تعرفوا. كي تكون الحاجه مالفين نديروها معليش نهضر عادي، ولكن هذه كي تكون حاجه ماشي مالفين نديروها نوريها لكم بشويه. هذه التفويره الثالثه، شوفوا كيفاش هذه التفويره الثالثه. كنت تما الاولى برك اللي تتشرب في القصعه في الكسكاس، ومن بعد تولوا ترشوها. والمره الثالثه يعني الاخرانيه رشوها بالمزهر. انا ندير لها المزهر، رشوها الله الله بالمزهر، خلطوا شويه مزهر والماء ورشوا بها la dernière fois، يعني المره الاخرانيه. قلت لكم في المره الثالثه ولا المره الرابعه رشوها مليح مليح، ديروا لها المزهر الله الله. صدقوني هذيك الرائحه تجي روعه ولا اروع. يعني هاي لك شوفوا، يعني الله يبارك جات ما شاء الله. راني غير نعاود لكم parce que صدقوني انا كي درتها كنت نديرها بكري، بصح عندي مده طويله ما طيبتهاش. قلت والله غير نسيي نجرب نديرها، ولا عجبتهم ولادي علاش لا لا، pourquoi pas نديرها ونسجلها لكم. انا صدقوني درتها لكم على طريقتي، نتوما جربوها ان شاء الله تعجبكم، وتكومونتيو لي وديروا لي j'aime وتبعتوا لي باللي درتوها وعجبتكم. voilà انا يعني جميع اللي درتها له كي جا لي جا لداري درتها له صدقوني عجبتهم. alors c'est pour ça قلت والله غنديرها لكم علاش لا لا. voilà قلت لكم رشوها بشويه تاع المزهر مع الاخر، تفويره الاخرانيه شربوها مليح بالماء، ومن بعد ديروا لها المزهر وعاودوا فوروها التفويره الاخيره. هاي لك التفويره الاخيره ديروا لها قلت لكم شربوها مليح بالماء، ومن بعد زيدوا لها مع الاخر شويه مزهر باش تقعد هذيك الرائحه طيبه تاع المزهر. واللي ما يحبش يدير ما يديرش، والطريقة تاع لي تشمخو بالمرقه، انايا ما نديرش بالمرقه، يعني كاين ناس اللي يشمخوا بالمرقه، انا ما شمخاش بالمرقه parce que الرشته ولا هذه الفداوش كي تفور على المرقه ça déjà beaucoup، يعني تاخذ كاع الرائحة تاع المرقه. ما كان لا ديروا لها المرقه تشربوا بها، شغل تجيكم شغل معجنه هكذايا، والله اعلم. نتمنى ان شاء الله ديروا هذه الطريقة ديالي، تخرج لكم الله يبارك، تخرج لكم ما شاء الله. على بها قلت لكم يعني تبعوا الطريقة هذه. هاي ليك هذه التفويره الاخرانية، هذه التفويره الاخرانية. voilà شوفوا كيفاش هنايا في الاخرانية نديروا لها السمن. انا ندير بالسمن، صدقوني تجي بنينه، تجي بنينه، تجي روعه. نسمقوها بالسمن، واللي يحب الزبدة يدير الزبدة ماشي مشكل، لا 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 la margarine ولا الزبدة، ولا انا ندير بالسمن. تقعد تبريي وتقعد اللون ديالها يقعد الشباب، ماشي كيما الزبدة ولا la margarine تقعد شغل تجمد تولي شهبه. هكذا بالسمن تجي بنينه وتجي la couleur تاعها تبريي هكايا، تجي ما شاء الله. voilà شوفوا هنايا كيفاش راني دخلت لها كاع هذاك السمن لداخل، الله يبارك جات روعه.